السلام عليكم ورحمة الله. نرحب بكم محاضرة جديدة. راح تكون نكمل Genetic Disorders. بدينا الأسبوع الفات بأمثلة عن الأمراض الوراثية. عرفنا حكينا عن mutations, types of mutations, modes of inheritance. عرفنا شلون تنتقل الأمراض الوراثية وتظهر عند الأشخاص. فاليوم راح نكمل ناخذ بعض الأمثلة على أمراض وراثية. قلنا راح ناخذ الأكثر شيوعا، نحاول نغطي حالات مختلفة حتى نشوف الأمراض شلون تنشأ. أول شيء على المستوى الجيني، يعني at the molecular level، شنو جاي يصير، شلون الطفرة جاي تصير، وبالنتيجة شلون تؤدي إلى حدوث المرض. قبل لا نبدي أرجع أذكر بتسجيل الأسماء من أجل الحضور. وصوتي واضح؟ تمام، صوت واضح. إذا نبدأ نكمل. ذاك الأسبوع حكينا على الهيموغلوبينوباثيز. اليوم راح ناخذ بعد أمثلة على أمراض أخرى. هالمحاضرة والمحاضرة الجاية أيضا نغطي بعض الأمراض. طبعا قلنا ما نقدر نحكي عن كل الأمراض لأن كثير أكو آلاف الأمراض الوراثية، بس نحاول ناخذ الأكثر شيوعا ونحاول ناخذ حالات مختلفة بحيث تصير عندنا فكرة عن الأمراض الوراثية، نشأتها، الباثوجينيسيس at the molecular level، شنو جاي يصير، الميوتيشن شلون جاي تصير، وبالنتيجة من تصير طفرة شلون تأثر على البروتين. مثل ما راح نشوف كل الأمراض الوراثية هو أكو بالنتيجة بروتين معين، بروتين أو أحيانا أكثر من بروتين متأثر، وحسب وظيفة هذا البروتين وتأثر الوظيفة راح يظهر المرض. مثل ما راح نشوف اليوم راح ناخذ أمثلة أخرى. احنا قلنا السنجل جين or Mendelian disorder there are many patterns of inheritance مثل autosomal recessive, autosomal dominant, X-linked recessive, X-linked dominant. Some diseases are polygenic disorders. هاي المود patterns of inheritance اللي حكينا عليها multifactorial، أحيانا عوامل بيئية بالإضافة إلى العوامل الوراثية حتى يظهر المرض. and we have mitochondrial disorder. فإحنا بدينا نحكي، أخذنا بعض الأمثلة الأوتوسومال ريسيسيف، حكينا عن الهيموغلوبينوباثيز وقلنا هي أكثر الأمراض شيوعا على مستوى العالم، وحتى عندنا بالعراق هي الهيموغلوبينوباثيز أو hereditary hemoglobinopathies. حكينا عن سيكل سيل أنيميا، شفنا شلون تصير وشنو الديفكت، والثلاسيميا. اليوم راح ناخذ أمثلة أخرى على الأوتوسومال ريسيسيف ديس أوردر. أكثر الأمراض الوراثية بالحقيقة هي أوتوسومال ريسيسيف، يعني أكثر الأمراض الوراثية اللي نشوفها هي أوتوسومال ريسيسيف. من صفات الأوتوسومال recessive so it is the single largest category of Mendelian disorders. الشخص حتى يصاب هاي تذكير احنا ماخذيه سابقا، بس لا بأس انه نتذكر صفات الأوتوسومال recessive disorders. قلنا affected، الشخص حتى يصاب لازم يكون هوموزايجوس، معناتها عنده mutation on both genes. عرفنا كل شخص عنده لكل جين نسختين، من الأم ومن الأب نسخة. حتى يكون مصاب بالأوتوسومال ريسيسيف لازم both copies or both alleles are affected، يعني بيهم mutation. من نقول affected يعني بيهم mutation. حتى يظهر المرض the person should be homozygote mutant، يعني إذا جت له طفرة واحدة راح يكون carrier
ممكن ينقل المرض إلى أبنائه أو ينقل الطفرة، بس ما تظهر عليه أعراض المرض. هاي من صفات الأوتوسومال recessive. The parents not necessarily affected asymptomatic carriers. أحيانا أصلا ما يدرون أكو مرض بالعائلة. غالبا تصير بزواج الأقارب، لأن أكو طفرة مثلا جاي تمشي بالعائلة بس هي أوتوسومال ريسيسيف، يعني اللي عنده طفرة واحدة جايت له من جهة واحدة، أما الأم أو الأب يكون كارير أصلا ما يدري هاي الطفرة أو هذا المرض إنه حامل لهذا المرض. سيمتى تصير؟ إذا both parents are carriers أو affected if they are carriers. أكو احتمال قلنا نسبة إصابة 25% بالأطفال. غالبا تصير بزواج الأقارب، لأن يكونون نفس الطفرة، مثلا جايتهم من أبويهم، مثلا يكونون أولاد عم، أولاد خالة إلى آخره، جاية عن طريق آبائهم من يتزوجون both are carriers. وجاي نشوفها كثير عندنا بالكلينيكال براكتس إنه يجون أكثرهم أقارب وما يدرون أصلا، ما ظاهر عندهم هذا المرض سابقا بالعائلة، بس لأن جاية الطفرة الأب كارير والأم كارير يظهر عندهم أطفال مصابين. Siblings 1 in 4 chance of being affected. إذا نسبة الإصابة عند الأطفال if both parents are carriers is 25%. إذا واحد من الأبوين affected يعني عنده 2 mutant allele، هنا دائما يجي الميوتنت allele للأبناء. يبقى the other parents إذا هو carrier راح تصير هنا نسبة الإصابة 50%، لأن من الأب نقول الأب مصاب دائما يجي الأليل المصاب. يبقى من الأم إذا هي carrier يعني عندها أليل سليم وأليل بميوتيشن، فإذا أجى الأليل السليم راح يكون الابن هذا carrier، أما إذا أجى الأليل المصاب راح يكون affected. إذا واحدة من الأبوين مصاب والأب الآخر is carrier نسبة الإصابة هنا راح تصير 50%. إذا اثنينهم affected طبعا هنا راح تكون 100% نسبة الإصابة. كل الأطفال نتوقع يكونون مصابين، لأن دائما جاي يجي mutant allele from the mother and mutant allele from the father. فنشوف بهالطريقة احنا نقدر نحسب affection risk. مهم يعني فرق من تكون 100% عن 50% عن 25% إلى آخره. Males and females are equally affected. ما طول هو autosomal، إذا ماكو فرق بين الإصابة، نسبة الإصابة بين الذكور والإناث. فنشوف هنا if one parent is carrier والأب الآخر أو الأم هنا is non-carrier، ماكو احتمال يصابون الأبناء، لأن حتى لو اجت له ميوتنت أليل من الأب راح يكون كارير، ما طول الأم ما عندها الميوتيشن. إذا هنا affection rate if one parent is carrier and the other parent is non-carrier ولا مصاب راح تكون نسبة الإصابة 0%، في حين الكارير ريت راح تكون 50%، واللي هو قلنا نعتبره نورمال. بعد هذا ما نعتبره affected، نعتبره carrier أو unaffected. فنقدر نقول للأبوين إنه نسبة الإصابة 0% إذا only one parent is carrier. If both parents are carriers نشوف الأم تحمل الصفة والأب يحمل الصفة، هاي رمزوا لها ملون يعني نصه ملون. هاي من نجي نحكي عن pedigree راح تتوضح لكم هاي الفكرة أكثر التطبيق. على كل، فإذا both parents are carrier مثل ما جاي نشوف بهاي الحالة نسبة الإصابة راح تكون 1 من كل 4، يعني يجي الميوتنت أليل من الأم والميوتنت أليل من الأب يصاب. إذا من أحد الأبوين إجا ميوتنت أليل ومن الأب الآخر النورمال أليل راح يكون كارير مثل ما جاي نشوف هنا. إذا إجوا both alleles are normal راح يكون non
carrier and not affected معناها إنه نسبة الإصابة 25% أو 1 من كل 4. هاي قلنا لكل حمل نسبة الإصابة 25%. الكاريرز ما نحسبهم لأنهم باعتبار healthy، فيكون الهيلثي ريت 75% والافكشن ريت هي 25%. قلنا اكو نسبة انه يكون كاريرز تكون 50%. 50% بس بالعادة ما نحسبها ولا نعطي الآباء. calculation for the carrier rate. فنجي examples of autosomal recessive disorders. ذاك الأسبوع حكينا على hereditary hemoglobinopathies. اليوم راح ناخذ 3 أمراض أخرى اللي هي cystic fibrosis which is also autosomal recessive disorder. راح نشوفها it is common in the European countries. أوروبا هم عندنا بالعراق نشوف تجينا حالات cystic fibrosis. بعد شوية نحكي عنه شنو cystic fibrosis. phenylketonuria أيضا راح نحكي عنه. albinism البهاق and تاي-ساكس disease. ما شايفين تاي-ساكس disease، فإحنا اليوم راح ناخذ 3 examples اللي هو cystic fibrosis. راح نشوف على الموليكولر ليفل شنو جاي يصير. phenylketonuria نشوف شنو الديفكت وشنو تأثيره الفينوتايب or the clinically phenotype. قلنا الصفات المظهرية. نشوف الجينوتايب فينوتايب correlation. من تصير الطفرة أو من يجي له شخص طفرة شنو راح تأثر عليه على الصفات المظهرية كلينيكلي يعني سريريا. يعني المريض شنو راح تطلع عنده الأعراض وسببها راح نجي ندرسها at the pathogenesis at the molecular level and at the clinical level شنو تأثيرها حتى نشوف. يعني الفكرة إنه جاي نشوف الطفرة شلون أثرت على البروتين structure and the protein function وبالنتيجة هذا شنو وظيفة البروتين ومن تتأثر هاي الوظيفة شلون راح تظهر الأعراض. فراح ناخذ 3 examples اليوم. So the first example is cystic fibrosis. بالعربي cystic يعني تكيس، يصير عند المريض أكياس. and fibrosis يعني تليف، يعني يصير عنده بالعضو الأفكتد. هسه راح نجي نشوف شنو الأعضاء اللي تتأثر بالجسم. So the affected organ will have cyst أكياس يعني تكون به and fibrosis وتليف. فبالنتيجة راح نشوف إنه العضو the affected organ will not function normally، ما راح يشتغل بصورة طبيعية ويؤدي إلى حدوث الأعراض. إذا نجي على cystic fibrosis is an example, another example of autosomal recessive disorder. So it's an autosomal recessive disease. عرفنا شنو autosomal recessive. Both parents should carry cystic fibrosis mutation for the disease to appear in the offspring. أو أحيانا أحد الأبوين قد يكون carrier and there is de novo mutation. عرفنا ممكن تصير بس this is rare. أكثر الأحيان إنه both parents are carriers أو يعني both parents are carriers caused by presence of a mutation in both copies of the CFTR. اسم الجين هو اللي تصير به الطفرات هو single gene اسمه CFTR مختصر إلى Cystic Fibrosis Transmembrane Conductance Regulator بروتين. راح نشوف شنو هو هذا البروتين وشنو وظيفته. إذن هو أكو خلل ببروتين معين اللي هو Cystic Fibrosis Transmembrane Conductance Regulator أو CFTR. إذا تلاحظون من نكتب الجين من نكتب الجين
راح نكتبه بخطوط مائلة مثل ما نشوف هنا CFTR جين، في حين البروتين من نكتبه بخطوط العادية، هاي الإيتاليك من تشوفوها معناتها جاي نحكي عن الجين، ومن نحكي عن البروتين لا نكتبه بخطوط أو بحروف عادية مو مائلة. فإذا البروتين أو اسم الجين يحمل نفس اسم البروتين. affect mostly the lung، أكثر عضو يتأثر هو الرئتين. but there are other organs can be affected like the pancreas مثل ما راح نشوف liver, kidney and intestine, but mainly the lungs. بالدرجة الثانية يجي البنكرياس. وراح نشوف شنو السبب مالته، ليش جاي يصير المرض. Cystic fibrosis is most common among people of Northern European ancestry، يعني اللي جايين من أوروبا أو شمال أوروبا يكثر المرض. and affect about 1 out of every 3,000 newborn، يعني واحد من كل 3000 طفل يكون مصابين. لهذا عندهم سكرينينج، كل طفل ينولد يسووا له السيستيك فايبروسيس تيست حتى يتم تشخيصه مبكرا، واكو يعني ولو مو علاج شافي بس وسائل تأخر من تقدم المرض. عندهم نسبة الكاريرز بأوروبا بشمال أوروبا 1 لكل 25 people، يعني 1 من كل 25 is carrier، فلهذا تكون نسبة الإصابة عالية، إنه احتمال الأبوين يكونون carriers نسبة عالية، لأن الكارير ريت in the community بالمجتمع هي 1 لكل 25 person. It is least common in Africans and Asians. Pathophysiology of the cystic fibrosis، نجي نشوف المرض شلون ينشأ. Cystic fibrosis transmembrane conductance protein or CFTR protein is a transmembrane carrier protein. إذن هو channel أشبه بالchannel in the membrane cell membrane is involved in the production of sweat العرق، تكون العرق digestive fluid العصارة الهاضمة and mucus by transporting chloride. إذن هذا البروتين وظيفته هو نقل الكلورايد من داخل الخلية إلى خارج الخلية، chloride ion. إذن it is a channel protein or transmembrane conductance ينقل الكلورايد ions from inside the cell to the outside. من ينقل الكلورايد راح ينسحب ويا الكلورايد ions ينسحب water and sodium. لهذا يعمل على إخراج بالإضافة للكلورايد راح يخرج الووتر and sodium outside the cell. In cystic fibrosis disease, CFTR protein is unable to perform its function، إذا ما راح يؤدي وظيفته بصورة صحيحة in transporting chloride outside the cells in exocrine cells like the lungs, pancreas, intestines, sweat glands إلى آخره. This leads to production of thick mucus. فبالنتيجة الميوكس، يعني الميوكس اللي هي المادة المخاطية أسخن كمان. This leads to production of thick mucus or mucus plug that blocks the respiratory and secretory canals, especially the pancreatic canal. إذا راح الميوكس
This leads to production of thick mucus. المادة المخاطية اللي يفرزها تكون thick and block the respiratory and secretory canals, especially the pancreatic canal. إذا هنا المشكلة راح يصير انسداد في الكانالز بالأقنية in the respiratory canals يعني البرونكاي القصبات الهوائية and the pancreatic canal. وهنا راح تنشأ المشكلة بسبب because of this block. So obstruction of the canals lead to repeated and chronic infection in the affected organ. جسم الإنسان أي شيء يصير به بلوكج، أي قناة أو أي أنبوب يصير به بلوكج يصير infection after the blockage. يعني مثل إذا respiratory tract blocked راح يصير infection or repeated infection beyond the blockage. يعني ما بعد البلوكج راح يصير over bacterial overgrowth and repeated infection. فهنا هي المشكلة بالحقيقة راح يصير repeated infection and with time the repeated infection lead to cystic changes. راح يصير تكيس بالقنوات و in the lung and fibrosis وتليف in the affected organ. فشوي شوي يبدأ العضو يفقد وظيفته، ما يقدر يؤدي وظيفته بصورة صحيحة. فالمريض يصير إذا هو respiratory أو the lung affected راح يصير عنده respiratory failure and usually it is the cause of death. ليش تجون متأخرين؟ حاولوا تجون بالوقت. صار نص ساعة بعدين. فنشوف هنا this is the CFTR protein. هذا CFTR channel، قلنا channel يعبر الكلورايد chloride ion from inside the cell to outside of the cell. إذا يعبر الكلورايد وظيفته هذا CFTR protein. فمن يصير بي defect من يصير بي defect بعد ما يعبر الكلورايد ايون. قلنا الكلورايد من يخرج خارج الخلية راح يسحب وياه water. فهنا بعد ماكو water goes outside the cell فالميوكس secretion. طبعا اكو ميوكس secretion مادة مخاطية جاي تنفرز من الغدد المخاطية. هنا it will be the mucus so the mutant CFTR channel does not move chloride ions outside the cell causing sticky mucus to build up. يعني جاي تجون متأخرين. صار لها نص ساعة المحاضرة من بادية. بعد راح أبدي أحاسب على وقت الحضور أيضا، يعني يجي أول ربع ساعة أسجله. أوكي. So mutant CFTR channel does not move chloride ions causing sticky mucus to build up on the outside of the cell. فنشوف الميوكس شوي شوي يبدأ يتجمع thick mucus sticky إلى أن يسوي blockage to the affected organ. اللي يصير احنا عندنا بالcystic fibrosis there are different mutations in the gene. In the CFTR gene there are different mutation. هنا تأثير الميوتيشن اكو بعض انواع الميوتيشن البروتين تماما ما يتكون. هسه نجي عليها.
بالباثوجينيسيس قلنا ال CFTR بروتين ما راح ينقل الكلورايد، ما راح يخرج الكلورايد ions outside the body, outside the cell sorry. فقلنا يصير thick mucus acidification and of water, airway blockage or obstruction, decreased ciliary beating. It leads to inflammation and infection and damage to the epithelial cells by the infection مثل ما نشوف, and eventually lead to fibrosis and respiratory failure. فهذا الباثوجينيسيس شوفوا شلون هذا هو بروتين, كارير بروتين ينقل الكلورايد ايونز, فمن يصير به ميوتيشن ما يؤدي وظيفته, ما راح يطلع الكلورايد ايونز, الميوكس secretion will be thick and blocks the airways أو أيضا the pancreatic channel, يعني الانتستين يمين يصير بها blockage حسب شدة المرض, and eventually lead to damage to the epithelial cells and fibrosis and cystic formation. وبالنتيجة آخر شيء the end stage lead to respiratory failure, بعد الإنسان إذا ما يقدر يتنفس it leads to death. The patient usually die in the second or third decades, يعني بحدود 20 سنة أو تحدث الوفاة. نشوف هاي اللنج airway أو هاي التراكية, and these are the bronchi normally without cystic fibrosis مفتوحة. هنا بالcystic fibrosis the mucus start build up, يبدأ يتجمع thick mucus until it blocks the airway. فالجزء اللي بعد البلوكج راح يصير به repeated infection, destruction, fibrosis, so it blocks the airways. Also in the pancreas, هذا البنكرياس there is pancreatic duct, البنكرياتيك duct نفس الميكانيزم, راح اكو mucus secretion also in the pancreatic duct, also the hepatic duct, يصير هم بها blockage, فصارت البنكرياس ما راح تروح الى الانتستين. انزيمات البنكرياس مهمة for digestion, راح تبدأ تتجمع بالبنكرياس ما تروح إلى الانتستين, فهنا المريض أيضا راح يصير عنده سوء بالهضم and malabsorption. لهذا المريض يكون عنده failure to thrive, يتأخر بالنمو, عنده diarrhea تصير because of blockage of the pancreatic channel, انه المواد الغذائيه اللي جايه تمر to the intestine ما جاي تنهضم, لهذا يصير عنده diarrhea, malabsorption, ما يمتص المواد الغذائيه, يصير عندهم يكونوا المريض ضعيف, ما ينمو بصوره صحيحه, بالاضافه الى respiratory problem. فنشوف this is the trachea, these are the bronchi, شوفوا شلون blockage to the intestine, to the airway, thick mucus blocks the airway, فيصير عندهم fibrosis and cyst in the airways. Also the pancreas, there is a mucus plug مثل سدادة, يعني تسد pancreatic duct and affects the secretion of pancreatic juice or enzymes, تأثر على الهضم. So the clinical feature, هاي بعد ما عرفنا الباثوجينيسيس شنو جاي يصير, شنو الأعراض, المريض شنو جاي يصير عنده. Symptoms appear after often appear in infancy and childhood, then تبدأ الأعراض من الطفولة, such as bowel obstruction, ممكن انسداد بالأمعاء due to meconium ileus. meconium اللي هو الخروج, أول خروج للطفل بعد الولادة يسموه ميكونيوم. هنا أيضا راح يكون thick بسبب نفس الميكانيزم and might lead to intestinal obstruction, يسموه ميكونيوم إلياس, إنه يصير عنده انسداد بالأمعاء. salty tasting skin,
تجي أحيانا الأم تقول أنا مثلا من أبوس طفلي أحس العرق ماله مالح، أيضا salty tasting. واحدة من التيست اللي نسويها بالمختبرات هو level of the salts in the sweet. يصعد منسوب الأملاح بالتعرق المريض، فمن نلقاها عالية يعني يرفع الشك إنه هذا فعلا سيستيك فايبروسيس. أكو أمراض ثانية تشابهه، فضروري إنه نشخصه بصورة صحيحة. poor growth and poor weight gain despite normal food، لأن قلنا يصير عندهم مشاكل بالامتصاص فيأثر على النمو. دياريا ممكن يصير عنده accumulation of thick sticky mucus, frequent chest infection، عرفنا ليش، coughing or shortness of breath، يصير عنده سعال، يختنق، نشوفه depleted، ضعيف المريض، النمو مالته مو طبيعي وبسبب mal absorption and mal digestion. pancreatitis ممكن يصير، هاي الانزيمات الهاضمة من تتجمع بالبنكرياس sometimes lead to pancreatic inflammation or destruction and permanent pancreatic damage. من تتجمع العصارة أو الإنزيمات الهاضمة بالبنكرياس أيضا تسبب ضرر بالبنكرياس leads to pancreatitis. Males can be infertile due to congenital absence of the vas deferens. So these are the clinical features بالصورة اللي هي حكيناها. Okay. Genetics. CFTR gene locates on chromosome number 7، واقع على chromosome number 7 on the Q arm اللي هي long arm. The gene is 230,000 base pairs، هذا حجمه أو طوله 230,000 قاعدة تقريبا، and creates a protein that is 1,480 amino acid long. There are over 1,500 non-mutation. إذا على طول الجين أكو different mutation، قد يكون يجي لنا شخص عنده mutation معينة، على غير مريض other mutation. فأنا من أجي أريد أفحص أو أسوي genetic test لازم أفحص الجين كله، أفحص هاي 1500 mutation كلها لازم أدور عليها. من ما ألقاها يلا أقدر أقول التيست is negative. فما يكفي إني أدور فقط one mutation مثل ما شفنا بالسيكل سيل أنيميا. سيكل سيل أنيميا كان أكو one mutation on the gene، أما موجودة أو ما موجودة. هنا ولا يزال يكتشفون new mutations على طول الجين. أكو maybe different types of mutations، قد تجي من الأم mutation ومن الأب another mutation، أو قد تكون نفس mutation from the mother and the father. فإذا أكو there are a lot of mutations، فحتى أشخصه أو أقول إنه لا مو cystic fibrosis لازم أبحث كل هاي الميوتيشنز. طبعا أكو تيست يسوي لنا sequence إلى whole gene، فإذا أكو ونقارنه بالnormal gene sequence، فإذا أكو mutation راح تبين. Most mutations are point mutations. أكو mutation اللي هي اسمها دلتا اف 508، هاي شافوها هي أكثر mutation متكررة، تقريبا موجودة بحوالي 70% من الكيسز من الحالات. هاي الميوتيشن مسؤولة عن أغلب الحالات 70%، بس يعني إذا ما لقيتها مو معناتها it is negative، لازم أدور باقي الميوتيشن. فهي هاي أكثر ميوتيشن متكررة worldwide تقريبا it's present in 70% of the cases. Now three nucleotides deleted in this mutation، يعني كودون كامل يروح 3 nucleotides deleted. So delta F 508
is characterized by deletion of 3 bases which causes deletion of 1 amino acid at position 508 in the CFTR protein، وهي بالنتيجة تسبب المشكلة. نشوف هنا مكان الجين، قلنا على كروموسوم نمبر 7 on the long arm Q arm. هنا أنا واقع تقريبا. من ناحية التأثير قلنا أكو كثير ميوتيشن about 1500 ميوتيشن. تأثير هاي الميوتيشنز على بروتين ستركتشر and بروتين فانكشن تختلف. أكو بعض الميوتيشن هذا البروتين normally present on the cell membrane مثل ما نشوف، ووظيفته يطلع الكلورايد ايونز مثل ما حكينا. اكو بعض الميوتيشن مثل هاي الميوتيشنز، كل ميوتيشن لها اسم. هنا البروتين تماما ما جاي ينتج داخل الخلية، هاي الطفرة يعني تسبب انه البروتين ابدا ما ينتج، فنتوقع يكون more severe. هنا بهاي الطفرات، هاي أمثلة على هاي الطفرات، البروتين ينصنع، بس طبعا ينصنع عند الرايبوسوم inside the cytoplasm، وراها المفروض يروح to the cell membrane. هنا الخلل الطفرة اللي جاي تسببه انه البروتين صح ينصنع بس it fails to go to the cell membrane، فيبقى inside the cytoplasm ويصير به degradation، فما يوصل to the cell membrane وبالنتيجة ما يؤدي وظيفته. اكو بعض الطفرات يوصل يعني ينصنع البروتين ويوصل to the cell membrane but it does not perform its function, no function، ما يؤدي وظيفته، فبالنتيجة نفس الشيء. بعض الطفرات مثل هاي example less function، مو بالكمية الطبيعية، فهنا نتوقع يكون less severe. مثلا بدل ما يطلع 100 كلورايد ايون يطلع 50، فهنا اكو function but less than normal، اقل من الطبيعي، فهنا هم يعني راح يظهر المرض بس نتوقع يكون اقل شدة. القصد انه نشوف type of mutation affect the phenotype، ممكن يكون severe، احيانا يكون less severe. patient شايفه مثلا يجي بس respiratory system is affected. اكو بعض الطفرات lead to less protein، يعني بدل ما الكمية طبيعية من البروتين راح يكون أقل الصنع مالته، هنا affect the expression of the gene، أو أنه less stable، بسرعة يصير به degradation in the protein وبالنتيجة تأثر على الفانكشن. فنشوف نوع الطفرة أيضا لها دخل بشدة المرض عن طريق يعني تأثيرها، شنو جاي تأثر على البروتين، هل هو ما ينصنع تماما البروتين، أو ينصنع بكميات أقل، أو ينصنع وما يؤدي وظيفته بشكل كامل. فكلها هاي تتدخل بشدة المرض وظهوره عند المريض. diagnosis شلون نشخصه؟ genetic molecular test راح تعتمد على PCR to detect the causative mutation، يعني من نشكل مريض عنده من clinically مثلا عنده أعراض من cystic fibrosis، مو بالضرورة أكو أمراض ثانية تشابه السيستيك فايبروسيس مثل نون موتايل سيليا، هم يعني يصير عنده repeated chest infection. فشلون نميز هل هو فعلا cystic fibrosis أو other disease؟ ممكن نسوي genetic test، نسوي sequencing لهذا الجين اللي هو CFTR جين، ونشوف إذا اكو mutation معناتها affected، ولازم طبعا يكون homozygous يعني الميوتيشن from both mother and father. newborn screening by sweat chloride testing، هسه اكو تيست ممكن نسوي اللي هو نقيس نسبة الكلورايد in the sweat بالعرق بالتعرق المريض، إذا طلع عالي معناتها he is affected. هذا يسووا سكرينينج، انه انا مثلا عندي مجموعة اسوي لهم التيست. molecular genetic test can be used prenatal، ممكن حتى اشخصه during prenatal life
مثلا both parents are carriers، ندري بهم carriers، أو عندهم طفل سابقا مصاب، يسوون الفحص أثناء الحمل، يعني لا يزال الطفل جنين ببطن أمه، نسوي التيست عن طريق سحب الأمنيوتيك فلويد، وإذا طلع بوزيتيف ممكن يسووا له termination of pregnancy، يسووا له abortion، لأن ماكو علاج شافي للمرض. treatment there is no cure for cystic fibrosis، ماكو علاج يشفي يروحه. supportive measure can be applied، ممكن يعطون chest physiotherapy، يعني يحاولون يعلموا المريض أو أبوين شلون يخلي هذا الثيك ميوكس يطلع يقرحه، هاي يسموها chest physiotherapy. antibiotic مضادات حيوية، قلنا المريض يصير عنده repeated infection. inhalation via compressed air pump and nebulizer. تنفس، علاج مشاكل التنفس. enzyme replacement capsule حتى يعوضون البنكرياتيك enzymes إذا عنده mal digestion mal absorption، يعطوه enzymes with the food and capsules حتى تساعد على الهضم وامتصاص المواد الغذائية. full balanced diet. supplementary vitamins, salt supplements, regular exercise. lung transplantation، زرع الكلى in the terminal or end stage، بعد ما يصير complete damage or destruction to the lung، ممكن يسوون lung transplantation، نقل الرئتين أو الرئة. هذا ما يخص السيستيك فايبروسيس. قلنا life expectancy about 30 years، يعني ما نتوقع يعيش أكثر من 30 سنة. هاي بالخارج، احنا يجوز بالعراق حتى أعمار أقل، 20 15 سنة نتوقع يتوفى المريض. أوكي، نجي على المرض الثاني اللي هو فينولكيتون يوريا. فينولكيتون يوريا is an inherited autosomal recessive inborn error of metabolism disease. هنا اكو خلل بالأيض، بالعمليات الأيضية مثل ما راح نجي نشوف. So it is inborn error of metabolism. It is involved impaired metabolism of the amino acid phenylalanine. المشكلة عند المريض هو بأيض الفينيلألانين اللي هو امينو اسيد. اكو انزيم اللي هو فينيلألانين هيدروكسيليز او PAH انزيم، اللي هو يحول لنا الفينيلألانين تو تايروسين. المشكلة بهذا الانزيم فينيلألانين هيدروكسيليز. انزيم معناته هو بروتين، فما طول هو بروتين اكو جين له بالدي ان اي. هنا الطفرات راح تصير in this gene اللي هو مسؤول عن إنتاج فينيلألانين هيدروكسيليز، اللي هو يسوي hydrolysis to the فينيلألانين وحوله إلى تايروسين. فراح نشوف من يصير defect بهذا الإنزيم نشوف شنو تأثيره. So this lead to increased level of phenylalanine. يعني احنا أي reaction اكو substrate بالبداية على يسار المعادلة، السبستريت، واكو برودكت الناتج، والانزيم هو اللي يحول السبستريت تو ذا برودكت. فمن عندي مشكلة بالانزيم، السبستريت موجود راح يتجمع، ما راح يتحول الى برودكت، فاذا المشكلة راح تكون انه السبستريت راح يتجمع عندي levels above the normal level اكثر من الطبيعي، وقد يؤدي الى toxicity. هاي واحد. اثنين، راح يصير عند المريض deficiency in the product. يعني بالنسبة لهذا مثالنا الفينولكيتون يوريا، الفينيلألانين هو السبستريت، المادة الابتدائية، والتيروسين هو البرودكت. فمن يصير deficiency in the enzyme أو نقص بالإنزيم، الفينيلألانين ما يتحول إلى تيروسين، فبالنتيجة الفينيلألانين راح يتجمع بالجسم above the normal level and it leads to toxicity. جسم أي شيء يتجمع به أكثر من الطبيعي، حتى الماء إذا تجمع بالجسم أكثر من الطبيعي
becomes toxic سام. فهنا الفينول ألانين راح يتجمع بالجسم، وبالمقابل اكو deficiency in tyrosine، نجي يتحول الفينول ألانين إلى تيروسين. فالمريض عنده مشكلتين، إنه الفينول ألانين above the normal it leads to problems هسه نجي عليها، وأيضا المشكلة الثانية deficiency in tyrosine. فراح نشوف شنو الفينول ألانين شنو تأثيره، والتيروسين deficiency شنو تأثيره. So this leads to increased level of phenylalanine in the body and reduction in the tyrosine level. Phenylalanine accumulates and converted into phenylpyruvate, also known as phenylketone, which can be detected in the urine. يتحول الفينيلألانين إلى pyruvate أو phenylketone، وراح يخرج بالإدرار، لهذا اسم المرض phenylketone urea. يعني الفينولكيتون راح يخرج in the urine بنسبة عالية. فنشوف هنا عندنا الفينيلألانين from the diet, which is essential amino acid by this enzyme اللي هو phenylalanine hydroxylase، يتحول إلى تيروسين إلى دوبا إلى كاتيكول أمين إلى آخره. فينولكيتون يوريا، المشكلة بهذا الإنزيم اللي هو قلنا بروتين phenylalanine it is not produced at normal rate أو أساسا deficiency ما بي أو complete absence. فلهذا الفينيلألانين راح ما يتحول إلى تيروسين. هنا هذا الرياكشن يتوقف. هنا الفينيلألانين from the diet راح يتجمع بالجسم، excess is secreted as phenylketones in the urine، والتيروسين there is deficiency، والنتيجة كل هاي البرودكت راح يصير بيها deficiency. دوبا كاتيكول amines ميلانين also affected. So phenylalanine amino acid present in all dietary proteins and in some artificial sweeteners. If not treated, phenylalanine can build up to harmful level، إنه راح يزيد مستوى إلى مستويات تصير ضارة للجسم، causing intellectual disability. intellectual يعني التفكير أو الذكاء، تأثر على وظائف الدماغ، brain damage، ضرر بالدماغ and other serious health problem. فهنا مستويات الفينيلألانين العالية راح تأثر على الفانكشن of the cells of the brain، ويصير brain damage. فنتوقع يصير عند المريض paralysis، brain atrophy، ضمور بالدماغ، ونعرف الدماغ وظائفه. So the damage done to the brain if phenylketonuria is not treated during the first month، إذا ما شخصنا من البداية راح يبدأ يتجمع الفينيلألانين. كل ما يتقدم بالعمر كل ما يزيد تجمعه بالجسم ويزيد الضرر. فضروري، وهاي واحدة من الأمراض اللي يسووا لها سكرينينج at birth، يعني أول ما ينولد الطفل يسووا له سكرينينج for some diseases من ضمنها الفينولكيتونيوريا. Tyrosine is necessary for production of a neurotransmitter like epinephrine, norepinephrine and dopamine. هاي بعض الأغذية اللي هي تكون عالية بها الفينيلألانين. لهذا يعني إذا شخصنا عند الطفل نقول للأبوين يعني مثلا يحاول يتجنب هاي، لأن ما له علاج المرض، فيحاول يتجنب الأغذية اللي بها الفينيلألانين عالي. الهدف إنه نقلل من سرعة تقادم المرض، يعني سرعة حدوثه أو تدهور صحة المريض. and this food has low phenylalanine food. فيطول للمريض قائمة أو للأبوين شنو الأشياء اللي يقدر يتناولها وشنو الأشياء اللي يحاول يتجنبها. genetic of phenylketonuria، الجين قلنا الجين ينكتب بحروف مائلة is located on chromosome 12 بهذا المكان in the long arm. The PAH gene provide instructions for making the enzyme phenylalanine hydroxylase. أكو كثير طفرات more than 400 mutations.
It can be diagnosed by molecular genetic test نشخص الطفرة by PCR usually. Most babies in developed countries are screened for phenylketonuria soon after birth. عندهم قائمة من الأمراض من ضمنها الهيموغلوبينوباثيز، السيستيك فايبروسيس، الفينولكيتونيوريا. أول ما ينولد تقريبا 40 مرض، أول ما ينولد الطفل يسووا له سكرينينج إلى كل هاي الأمراض. clinical features. بالبداية الطفل من يكون بطن أمه بالرحم راح يجي له الإنزيم from the mother، لهذا يكون at birth is normal not affected. لهذا مستوى الفينول ألانين هيدروكسيليز يكون normal at birth، بس ورا فترة من الولادة يبدأ شوي شوي يقل الإنزيم، يبدأ الفينول ألانين يتجمع and lead to damage. شوي شوي يبدأ المرض بالظهور. Untreated children often fail to attain early development milestones. تتأخر مهاراته بالنمو، مثلا القعدة، الحبي، الوقفة، هاي كلها تتأخر. develop microcephaly يعني ضمور أو صغر محيط الرأس يسموه microcephaly. progressive impairment of cerebral function، الدماغ إنه هو أكثر شيء يتأثر. hyperactivity، فرط بالحركة عند الطفل المصاب. EEG abnormality، هاي التخطيط كهربائية الدماغ. seizures يعني نوبات صرع. and severe learning disabilities، هاي أعراض المرض. treatment there is no cure، طبعا it's uncurable، ما ممكن أن يعالج أو يشفى. However, outcomes of people treated are good. Treated patients may have no detectable physical, neurological, or developmental problems. Many adults with phenylketonuria were diagnosed through newborn screening. من يشخصوا بالبداية يعني يحاولون يبطئون من تقدم المرض. Is diagnosed early enough. An affected newborn can grow up with normal brain development by managing and controlling phenylalanine level through diet. يعني قلنا هاي diet restriction، المواد اللي بيها phenylalanine عالي يحاول يتجنبها، or a combination of diet and medication. نجي على المرض الأخير اليوم، محاضرتنا اليوم، اللي هو البنزم البهق. بهق يعني المريض الجسم ما يكون صبغة الميلانين، فيكون جلده مثل ما راح نشوف الجلد والشعر وحتى قزحية العين تتأثر كون صبغة الميلانين ما جاي تنتج. So albinism is another example of autosomal recessive genetic disease characterized by complete or partial absence of pigment in the skin، اللي هي الميلانين pigment in the skin, in the hair, and in the eyes. in the القزحية اللي هي iris of the eye. characterized by the absence or defect in tyrosinase enzyme. هنا عندنا انزيم همين راح يتأثر اللي هو tyrosinase enzyme that involved in the production of melanin from tyrosine amino acid in the melanocyte. melanocyte هي الخلية اللي تنتج الميلانين، فهنا اكو انزيم اللي هو التيروسينيز انزيم، ايضا بروتين، فمعناته الى جين بالدي ان اي، تصير بطفرة ما ينتج هذا الانزيم اللي هو قلنا يحول التيروسين الى ميلانين، فالميلانين will not be produced وهو يؤدي الى ظهور المرض. اعتقد شايفين كثير people or patients with albinism بالعادة يكون أكثر من أخو عندهم. فنشوف هاي الميلانين pigment produced by the melanocyte، هاي الميلانوسايت، this is the melanocyte، وتنتج هذا صبغة الميلانين اللي هي تنطي الجلد لونه الطبيعي.
والشعر أيضا. ميلانين برودكشن from tyrosine. هذا التيروسين تيروسينيز انزيم يحول التيروسين إلى بالنتيجة ميلانين multiple steps. فهو defect in the tyrosinase enzyme الطفرة. This is the melanocyte تنتج الميلانين pigment to the skin. هنا المريض بعد ماكو إنتاج ميلانين لأن هذا الإنزيم التيروسينيز هو بالمشكلة. تيروسينيز اللي يحول التيروسين إلى دوبا أكوينون وبالنتيجة يتحول إلى ميلانين. Clinical feature. In human there are two principal types. أكو نوعين من الألبينيزم. Oculocutaneous يعني يصيب تظهر الأعراض بالعيون، و cutaneous يعني الجلد affect the eye, skin and the hair, or the ocular affect the eyes only. So there are two patterns or two types of the disease. Most people with oculocutaneous albinism appear white or very pale as the melanin pigment responsible for coloration of the skin absent. Ocular albinism results in light blue eyes. It is associated with a number of vision defects يعني حتى تأثر على الرؤية such as photophobia يعني الخوف من الضوء photophobia. Lack of skin pigment makes for more susceptibility to sunburn and skin cancer. ويزيد عندهم الميلانين pigment هي also protective from the UV or the sunlight. لهذا من يصير عندهم deficiency in the melanin يعني يصير عندهم cancers. هنشوف الالبينيزم، نشوف الوايت سكين والهير white hair and the eyes. genetics. اكو هنا عندنا 4 جينات can be affected، كل واحد ينتج. احنا شفنا ال pathway ب multiple steps. So point mutation affect different genes مثل OCA1 OCA2 3 TRP1 إلى آخره can lead to albinism لأن كلها تنتج إنزيمات تتدخل بال pathway from tyrosine to alanine. The affected patient should receive a mutation from both parents for the disease to appear لأنه autosomal recessive. The disease can be diagnosed by molecular genetic test prenatally. Okay, so this was our lecture today. إن شاء الله استفادتوا معلومات جديدة. عندنا الأسبوع الجاي هم راح نحكي على بعض الأمراض، وأعتقد يجوز المحاضرة الجاية راح نشوف أما نتوقف ونشوف حسب امتحان نص السنة يمتى راح يكون. شكرا لكم، نلتقيكم الأسبوع الجاي، وأي أسئلة عندكم أرجو طرحها بالكلاس روم. إن شاء الله أرفع لكم المحاضرة as PDF وإذا قدرت الفيديو أيضا on يوتيوب. شكرا لكم، ونلتقيكم الأسبوع القادم.